فقلت له أهلا وسهلا ومرحبا بهذا المحيا من محيي وزائري. مرحبا كما يليق بالترحيب أن يكون بحضرة أصدقاء الكتاب. أهلا وسهلا بمن جمعهم الأدب وألفتهم الثقافة. أهلا على الرحب أنتم آنستم المكان إذ زان المساء وراقت الأجواء. سعادة رئيس مجلس إدارة نادي مكة الثقافي الأدبي الأستاذ الدكتور حامد بن صالح الربيعي، سعادة الأدباء المكرمين، أيها الحضور الكرام، نرحب بكم بالحفل السنوي الثاني لتوقيع إصدارات نادي مكة الثقافي الأدبي. وإن خير ما نبدأ به حفلنا أن ننصت مأجورين بتلاوة كريمة من كتاب الله العزيز يتلوها علينا القارئ سامح سعيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. عندما يكون الكتاب موضع احتفاء أندية أدبية ودور نشر معرض للكتاب هنا وتسجيل أو حفل
وتقدمة لأولئك الذين يجذبون بمجتمعاتهم إلى آفاق أبعد، حيث لا عذر إلا الثقافة الإسلامية وإلا الهوية العربية. وحقيق أن يكون الاحتفاء بالنور الكتاب احتفاء بالوطن واحتفاء بالإنسان. الوطن بوصفه فكرة وانتماء، والإنسان بوصفه فاز رهان في سباق التقدم المحموم. ولذا فلا تهوى في سياق الفكر كأن يقال هذا كتاب سعودي، فكأنما يقال هذا وطن وهذا فكر وهذا إنسان سعودي. لو أن للفكرة للحرف للنص حال انبثاقه في روح كاتبه سيرة، لو أن للكتاب قصة وللإصدار حكاية لخرجت حاملة بهاء ميلاد وضوء وجود. في العرض التالي يطيب لنادي مكة الثقافي الأدبي ممثلا بلجنة الاصدار أن يشارككم قصة الغرس وعقوبة الثمر ومع عرض بهاء ميلاد وحكاية الإصدار. في مهوى الأفئدة وقريبا من قمة النور حيث نزلت اقرأ، يقوم صرح عريق للثقافة والأدب، نادي مكة الثقافي الأدبي. ومنذ أنشئ في عام 1395 للهجرة ما فتئ يقدم أمسيات وملتقيات وندوات وفعاليات وإصدارات. وفي مسيرته الحافلة أصدر ما يقرب من 200 كتاب، منها 36 كتابا خلال إدارة المجلس الحالي للنادي. وفي هذا المساء يحتفل النادي أعضاء وإدارة بتوقيع إهداء 13 كتابا، هي مجموعة إصدارات العام الحالي 1436 من الهجرة، وهي المنهج البياني في تأويل النص للأستاذ الدكتور محمد بن مريسي الحارثي، أستاذ النقد العربي في قسم الدراسات العليا بجامعة أم القرى، من مواليد قرية الصور بن الحارث التابعة لمدينة الطائف. عمل عميدا لكلية اللغة العربية لمدة 6 سنوات، حصل على شهادة الماجستير، وكانت أول رسالة تناقش في جامعات المملكة في اللغة العربية عامة وفي تخصص النقد خاصة. حصل على شهادة الدكتوراه، وكانت أول رسالة تناقش في جامعات المملكة في اللغة العربية عامة وفي تخصص النقد خاصة. له إسهامات كتابية في الصحف والمجلات المحلية والعربية. له عدة مؤلفات، منها أولا عمود الشعر العربي النشأة والمفهوم، ثانيا الاتجاه الأخلاقي في النقد العربي حتى نهاية القرن السابع الهجري، ثالثا عبد العزيز الرفاعي أديبا، رابعا جدلية الواقع والمتخيل، قراءة في ديوان قناديل الريح للشاعر عبد الله باشراحيل. فقر للأستاذ طاهر أحمد الزهراني، قاص وروائي سعودي، ولد في مدينة جدة عام 1978 ميلادي. له الروايات التالية: إيفا، الصراع الدامي، جانجي، نحو الجنوب، ومجموعات قصصية منها الصندقة، أطفال السبيل. الأندية الأدبية النشأة والتطور للأستاذ أحمد عيسى هلال الهلالي، محاضر بكلية الآداب جامعة الطائف.
عضو مجلس إدارة نادي الطائف الأدبي والمسؤول الإداري فيه، كاتب في صحيفة مكة وصحيفة الوئام الإلكترونية، عضو أمانة جائزة الشاعر محمد الثبيتي للإبداع، صدر له الغراب في الشعر الجاهلي، ديوان شعر رفيف رئة، رواية سدرة المنتهى، تحقيق ديوان لقيط بني زرارة وابنته دختنوس. حصار أفلاطون للأستاذ محمد الفوز، كاتب وشاعر سعودي، بكالوريوس لغة عربية، أمين مركز مصادر التعلم حاليا، عضو مؤسس لملتقى الوعد الثقافي، عضو نادي المنطقة الشرقية الأدبي، له خبرات صحفية لدى عدة مجلات وصحف، مجلة اليمامة، جريدة عكاظ، جريدة اليوم، جريدة الحياة، مجلة الشرق، وله عدة مؤلفات منها الخائفون من الشبه، قصص، لا تثقوا بامرأة، رواية، إعادة تشغيل الجسد، نصوص، تشويه سمعة الندم، نصوص، الحذر من امرأتين في مكان واحد، قصص. الباصرة الحجازية للدكتور عبد الرحمن حسن يحيى المحسني، دكتوراه في اللغة العربية في الأدب والنقد من جامعة أم القرى، رئيس قسم اللغة العربية وآدابها بكلية العلوم الإنسانية بجامعة الملك خالد، فاز بالمركز الأول بجائزة النادي الأدبي بالباحة عام 1435 للهجرة عن كتابه توظيف التقنية في العمل الشعري السعودي. حصل على عدة شهادات ودروع استحقاقات من عدد من الجهات. له مؤلفات منها خطاب الSMS الإبداعي، دراسة في تشكيلات البنية، شعر التفعيلة في السعودية من البنية إلى الدلالة، توظيف التقنية في العمل الشعري السعودي. الساحلي للدكتور سعود بن حامد الصاعدي، عضو هيئة التدريس بجامعة أم القرى، حصل على الماجستير عن أطروحته تأويل الرؤيا في الصحيحين وعلاقته بقراءة النص الشعري. حصل على الدكتوراه عن أطروحته الموازنة بين صور المعاني في ضوء نظرية النظم وأثرها في دراسة الإعجاز. من مؤلفاته تأويل النص، صناعة البيان، وله من الروايات خارج العالم، ساعة الرمل، وديوان شعر حلم له طعم البلاد. الاتجاهات الموضوعية والفنية للقصة القصيرة للدكتورة كوثر محمد القاضي، من مواليد مكة المكرمة، حاصلة على درجة الدكتوراه في الأدب العربي من جامعة أم القرى، عن أطروحتها شعرية السرد في القصة السعودية القصيرة، كاتبة مقالة أدبية وقصة قصيرة وترجم بعضها إلى اللغة الإنجليزية. تعمل حاليا أستاذا مساعدا للأدب السعودي والحديث بكلية اللغة العربية قسم الأدب بجامعة أم القرى. من مؤلفاتها شعرية السرد في القصة السعودية القصيرة، مختارات من الأدب السعودي، أنطولوجيا الأدب السعودي، بناء الشخصية في مجموعة عبد العزيز مشري، أحوال الديار، كتب تحت الطبع، مجموعة قصص قصيرة وقصص قصيرة جدا، كتاب نقدي يجمع بعض الأبحاث غير المنشورة. تحديث بيانات للأستاذ محمد خضر، ولد في مدينة أبها، أصدر عددا من المجموعات الشعرية، مؤقتا تحت غيمة عام، صندوق أقل من الضياع، المشي بنصف ساعة، تماما كما كنت أظن، منذ أول تفاحة. أصدر رواية السماء ليست في كل مكان، وله من الكتب المشتركة كتاب جماعة شتى الفنية، وكتاب كيف تنقذ طفلا. الاستهلال في شعر غازي القصيبي للباحثة البندري معيض عبد الكريم العتيبي، المحاضر بقسم الأدب في كلية اللغة العربية بجامعة أم القرى،
حاصلة على درجة الماجستير من جامعة أم القرى في تخصص الأدب، حاصلة على درجة البكالوريوس في الأدب مع الإعداد التربوي بتقدير ممتاز مع مرتبة الشرف، وحاليا طالبة في الدكتوراه في تخصص الأدب بنفس الجامعة. معركة اليرموك للأستاذ الدكتور حسن ابن محمد باجودة، المولود في عام 1360 للهجرة، أستاذ الدراسات الأدبية والقرآنية، تخرج في جامعة لندن في عام 1968 ميلادية، أول من عاد حاملا لدرجة الدكتوراه من مبعوثي كليتي الشريعة والتربية بمكة المكرمة. عكف على سلسلة التأملات 23 سنة، درس خلالها 19 سورة، عين عميدا لكلية اللغة العربية لفترتين متتابعتين، عمل رئيسا للجنة تحكيم مسابقة الملك عبد العزيز الدولية للقرآن الكريم نحو ربع قرن، وحاليا عضو مجلس إدارة الجمعية الخيرية لتحفيظ القرآن الكريم بمنطقة مكة المكرمة. له برنامج تلفازي أسبوعي استمر 9 سنوات ونصف، سجل خلالها زهاء 600 حلقة بعنوان مدرسة القرآن الكريم. أصداء الأزقة للأستاذ أحمد بن إسماعيل بن أحمد زين، ولد في مدينة جازان بمنطقة جازان في الجنوب الغربي للمملكة العربية السعودية. عمل في بداية حياته العملية في المديرية العامة للشؤون الصحية بمنطقة جازان، ثم التحق للعمل في الجيش العربي السعودي لفترة من الزمن في مدينة خميس مشهد. عمل محررا صحفيا متعاونا بالقسم الثقافي في جريدة المسائية السعودية. له مشاركات في بعض الصحف المحلية، ونشر قراءات نقدية منوعة فيها. صدرت له مجموعة قصصية بعنوان زامر الحي، له مجموعة قصصية عنوانها من حكايا الجداد في المطبعة. يعمل حاليا بالمديرية العامة للمياه بمنطقة جازان. أنثى السرد، دراسة حول أزمة الهوية الأنثوية في السرد النسائي السعودي للدكتورة منيرة بنت ناصر المبدل، حاصلة على الدكتوراه في تخصص الأدب من قسم اللغة العربية في كلية الآداب بجامعة الأميرة نورة بنت عبد الرحمن بالرياض، عن رسالتها أزمة الهوية الأنثوية، دراسة نقدية في السرد النسائي في المملكة. من مؤلفاتها المقالة في أدب محمود عارف، رسالة موضوعية وفنية، وله قرابة 40 مقالة اجتماعية وثقافية ودراسة أدبية منشورة في الصحف. تداعيات أنثى تصالحت مع جسدها للأستاذ محمد بن منصور الشقحاء، ولد في الرياض عام 1366 للهجرة، وهو عضو مجلس إدارة النادي الأدبي بالطائف، وعضو في الجمعية العربية للثقافة والفنون بالطائف، وعضو شرف بنادي جدة الثقافي، وعضو شرف بنادي مكة الثقافي الأدبي، وكاتب قصة. له عدة مجاميع قصصية، منها البحث عن ابتسامة، حكاية حب ساذجة، مساء يوم في آذار، انتظار الرحلة الملغاة، الغريب. لكل منجز قاله يمثل منجزهم رؤاهم وتطلعاتهم
بالمستوى الذي يقدرون أن يكون عليه إسهامهم فيما هم بصدده. كلمة رئيسة لجنة الإصدارات بنادي مكة الثقافي الأدبي سعادة الدكتورة أمل بنت الحسن الكتابي، فلتتفضل مشكورة. بسم الله الرحمن الرحيم. من هنا من مكة المقدسة ظلت القراءة والكتابة وما زالت منبع النور والسلام، منبع الخير والجمال. الأشرار كما قال دانيال لا يملكون أبدا وقت القراءة، وهذا أحد أسباب شرهم. ولأننا جميعا في وطن السلام والبلد الحرام كان هدفنا الكتابة ونشره وتفعيله. فمنذ أن بدأنا في تأسيس لجنة الإصدارات عزمنا على أن يكون الكتاب شباكا للنور والتسامح وطريقا نحو مجتمع المعرفة التكاملي. ولعلنا فتحنا الضوء للجميع عبر محاولات اجتهادية قام بها فريق متجانس متنوع يرأسهم هذا المثقف الكبير الأستاذ الدكتور حامد الربيع. حاولنا بما نملكه من إمكانات أن نقرب الكتاب مهتمين بقيمته ومحتواه وجدته، مشجعين للشباب داعمين كل الأجناس نقدا وشعرا وسردا. فجاءت منها هذه النخبة التي نحتفي معكم الليلة بها كأزهار بنفسج وأجمل. فشكرا لرئيس النادي الداعم الأول لنا ولأعضاء مجلس الإدارة سعادة الأستاذ الدكتور عبد الله الزهراني، سعادة الأستاذ علي يحيى الزهراني، سعادة الدكتور ناصر السعيدي. وشكرا للأستاذ نبيل مروة صاحب دار الانتشار الذي شرفنا الليلة بحضوره. وشكرا للمؤلفين الذين ساندونا بحضورهم، وللقراء والحاضرين والحاضرات والشاق الكتاب لمجيئهم حبا في الخير والسلام. وشكرا خاصة للدكتور عبد العزيز الطلحي المثقف العامل بصمت، وللصديق أبو اللجنة ياسر البركاتي، وللصديقتين عضوتي اللجنة الدكتورة مشاعر والدكتورة بدرية. وشكرا لكل من ساهم في إعداد هذا الحفل. إنها ليلة الأخيار فلا مكان إلا للنور. والسلام عليكم. ولكل مؤسسة ثقافية ربما تفصح منجزاتها عن الرؤى وعن سياسته ودعمه وعن تطلعه لتحقيق ما تمليه عليه مسؤوليته تجاه الثقافة والأدب. كلمة رئيس مجلس إدارة نادي مكة الثقافي الأدبي سعادة الأستاذ الدكتور حامد بن صالح الربيعي، فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أصحاب وصاحبات السعادة، زملائي وإخواني، جمهور الحرف والكتاب والثقافة، يسرني نيابة عن زملائي أعضاء مجلس إدارة النادي وأعضاء لجنة الإصدارات والجمعية العمومية لنادي مكة الثقافي الأدبي أن أرحب بضيوفنا في هذا المساء من مؤلفين وضيوف. فأهلا وسهلا ومرحبا، أهلا وسهلا ومرحبا. قالوا تكلم، فقلت ماذا أقول؟ أتلعثم حين أقف أمام النخبة، فكيف بي وأنا أقف بين نخبة النخبة. هذه العقول، هذه الأقلام، هذا الجمع الكريم الذي يجتمع
في هذا المساء في عرس وطني، في عرس يسمو به نادي مكة الثقافي الأدبي. وإذا كانت الأعراس تقام للجمع بين اثنين في كل عرس، فقد أفلح ناديكم أن يقيم أعراسا ليجمع بين ثلاثة. فقد جمعنا في هذا العرس وفي سلفه في العام الماضي بين مؤلف وكتاب وقارئ. هذا هو العرس الذي ننشده ونسعى إليه، أن نعرف ما نقرأ ولمن نقرأ. نادي مكة الثقافي الأدبي لا يألو جهدا في ممارسة الفعل الثقافي بشتى أنواعه، وقد وجد في الكتاب فرصة أن نتحلق حوله في كل عام ليلة، وهي قليلة في واقع الأمر، ولكنها بإذن الله تؤتي ثمارها. أيها الإخوة والأخوات، كم أنا سعيد في هذا المساء وأنا أرى الوطن أمامي، أرى الشمال وأرى الجنوب، أرى الشرق وأرى الغرب، كلهم ممثلون في هذه القاعة. وهذا في حقيقة الأمر ليس بالأمر سهل، وله تأثير في النفس كبير. هذا العرس يحضره لبنان، هذا العرس يحضره جيزان، فأي مسافة هذه التي اختصرناها في الكتاب. أهلا وسهلا ومرحبا، أكررها ولا أمل. أهلا وسهلا ومرحبا بمن شرفنا مدعوا وضيفا. أهلا وسهلا بكتابنا الكرام، بمؤلفينا الذين فرضوا أقلامهم على لجنة الإصدارات. يسألني أحد أحبتي قبل قليل ما المعايير، فقلت يا أخي الكريم، إذا كان أمامنا 13 كتاب فهي زبدة 100 تعمل عليها لجنة الإصدارات التي يطيب لي في هذا المقام. وفي الختام أن أسجي شكرا جزيلا على ما بذلوا خلال العام، وعلى ما بذلوا هم والمنظمين لهذا اللقاء من جهود جبارة لا يعرفها إلا من اقترب منهم كقربي منهم. فباسمكم جميعا أشكرهم وأحييهم. فهم أهل لتحية في عرسهم. أكرر الترحيب، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكما أنه لكل كتاب عنوان ولكل إصدار حظه من البيان، وجب أن يكون عن الإبداع رسول يفصح عن رسالة الأدب ويبوح عن ضمير المبدعين. كلمة المؤلفين يلقيها نيابة عنهم سعادة الأستاذ أحمد بن عيسى الهلالي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على النبي الأكرم محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساء مكي بهي، مساء أم القرى
لقداستها وطهرها ونقاء أهلها. مساء وعاء الحكمة خير جليس. أما قبل فإني أحل بين قلوبكم تكليفا لا تشريفا، ولم أقف هذا الموقف إلا خاتما لزملائي وزميلاتي المبدعين والمؤلفين. أتسلط ريش كلماتهم لأخلق طائر بهجة أنيقا أطيره في سماء مكة شكرا إلى عليائكم. أما بعد فإنكم عليمون بقدر الكتاب وقيمته في الحضارة الإنسانية. هذا الوعاء العجيب الذي حفظ التراث والمعارف الإنسانية وما يزال حافظا أمينا، فلا يمكن بحال محوه لذاكرة الأمم، حتى وإن تعددت أشكاله بين الورقي والإلكتروني وغيرهما مما لا أعلم. وها نحن الليلة نحتفل بإطلاق سر جديد من سماء مكة إلى سماء الوطن والعالم، من مبتدأ القدر حتى تمام الوهج، وبينهما فصول يعلم المبدعون والمؤلفون الجهود التي بذلها الفضلاء في أدبي مكة. فقد أرسلنا طيورنا الحبيبة لا يكسوها إلا الزهر، فكانت محل عنايتهم ومدار رعايتهم حتى اكتست ريشا بديع الجمال بديع التكوين لتحلق في فضاءات قلوبكم وسماوات ألبابكم يماما أنيقا عذب الهديل لا تنقصه إلا أطواق رؤاكم وانطباعاتكم ونقلكم الموضوعي بالله. في هذا المساء تتسع مكتبتنا الوطنية بمقدار 13 عنوانا تطوع عود الكتاب السعودي الذي بدأ ينافس عربيا على الريادة، وهذا بفضل الله ثم بفضل الحركة العلمية والثقافية التي تشهدها بلادنا تقودها المؤسسات الثقافية والمبدعون والمهتمون من أبناء الوطن. عاهدت نفسي أن لا أثقل عليكم، فاسمحوا لي نيابة عن زملائي وزميلاتي وعني بعدهم أن أتوجه بالشكر الجزيل العميق إلى مجلس إدارة النادي الأدبي الثقافي بمكة، أعضاء ورجالا، وعلى رأسهم سعادة رئيس النادي الأستاذ الدكتور حامد بن صالح الربيعي، وسعادة وكذلك سعادة رئيس لجنة الطباعة والنشر الدكتورة أمل الكتامية التي لم تأل جهدا في المتابعة والتنسيق من لحظة تسليم عظام المسودات حتى تشييعها كتبا سوية تليق وتشرف بتلقيكم وعنايتكم قراءة ونقدا ومراجعة. أشكر حضوركم وصبركم، ودعوة صادقة مني ومنكم لرحاب مكة المقدسة لجهودنا البواسل وقيادتنا الرشيدة. آمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا يسعنا أن نحتفي بالإصدار دون وقت امتنان لشركاء النجاح وحلفاء الإنجاز المخلصين. رسالة شكر ومصافحة امتنان لشركاء الإصدار من كانوا خير شريك ومساعد ومعروض. مع التكريم رئيس مجلس إدارة الغرفة التجارية بمكة الأستاذ ماهر صالح جمال، رئيس المدينة نيابة عن الأستاذ مؤيد محمد السنوسي مدير إدارة الشؤون القانونية. الأمين العام لغرفة مكة الدكتور عبد الله بن شاكر آل غانم الشريف، ويستلم الدرع نيابة عنه الأستاذ مؤيد السنوسي.
مدير العلاقات والتسويق الأستاذ مازن خالد بخش، ويستلمها أيضا الأستاذ معين السمس. يسلم الأستاذ زياد الشريف تكريم الأستاذ مازن خالد بخش. شكرا. الله يسلمك. المدقق والمراجع اللغوي في الاتصالات الدكتور حسن محمد حسن محجوب. اهلا استاذ، انا حياك الله. ترى والله اني احب الرجل هذا. وعن ذلك انتشار الأستاذ نبيل مروة. تعال يا سيدي، تعال خليهم يشوفوك. تشتغل من خلف الكواليس. يستاهل والله يستاهل. كثير من الناس المواقف الحرجه جدا. بدي تقولي وقدر من كل المواقف الحرجه. شكرا، الف شكر، الف شكر. اهلا وسهلا. آن للفكر والإبداع أن يتسنم المشهد كاملا. يسرنا في المكتب الثقافي الأدبي برئاسة سعادة الأستاذ الدكتور حامد بن صالح الرباعي تكريم مؤلفي إصدارات النادي لهذا الموسم الأستاذ طاهر بن أحمد الزهراني. الأستاذ أحمد بن عيسى الهلالي. الأستاذ محمد الفوز. الدكتورة كوثر بنت محمد القاضي. زميلة الدكتورة كوثر تستاهل هذا واكثر. وهي كوثر. عملك الجميل. الأستاذ محمد خضر الغامدي. والله يعطيك صدق. الدكتور عبد الرحمن بن حسن المرسي. خصيتني بهذا الموضوع. الدكتور سعود بن حامد الصاعدي. هذا الرجل المتعدد المواهب ودنا كل سنه نطلع حاجه في الموضوع. طيب مبارك يا اسمي، مبارك. تستاهل. شكرا، الف شكر. والأستاذة المدري بنت محمد بنت معين العتيبي، ويستلم معها ابنها أمير عادل العتيبي. موفق ان شاء الله. الأستاذ أحمد بن إسماعيل بن أحمد زين. لا في المؤلفين يعني. في جيزة. طلع في مكة والقراءة في جميع العالم. الله يحفظكم ان شاء الله. للمؤلف كاريزما. الأستاذ محمد منصور الشحة. نطلع
صورة للوالدين. شكرا جزيلا لكم. للمؤلف كريمة أحمد وللكاتب أسرار لا تظهر إلا في توقيعه لكتابه. أيها الأدباء الكرام، يدعوكم ناديكم للدخول بين الكتاب، تحيونه في إمضائكم ويمضيكم في وجدان كل قارئ. أيها الحضور الكرام، من الإخوة الرجال المجال متاح لكم للتوقيع لمدة 30 دقيقة. أحمد فيصل نعم. أهلا وسهلا. هلا لي كتابي دحين شو؟ لا تنسوا في البداية يا جماعة، لا حد يسجل في البداية. عند المغار واصحابنا لسه قبل 15 سنه جاز زياده. ان شاء الله السنه الجايه نتوقع معي روايه هو هذا الشيء أحسن فيصل الآن نتابعك في الفيس الصفحة أولا بأول. أحمد فيصل يا عبد الرحمن. شوت بس على طول انت مو ايام شو اسمك؟ متعب الحارث ولد السابق ها؟ شوت يا احمد على طول. شوت على طول. طيب ابشر ها. نايف؟ نايف عوض. نايف عوض. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وبعد، كان ليلا بهيجا، ليلا بهيا من ليالي نادي مكة الثقافي الأدبي، من ليالي الثقافة، من ليالي الوطن، نجتمع فيه من أرجاء بلادنا الحبيبة. المؤلفون يتوزعون على المملكة ومناطقها الشاسعة ومدنها بشكل عجيب، من الشمال ومن الجنوب ومن الوسط ومن الشرق ومن الغرب، يتجمعون في تحت سقف واحد بقرائهم. نحن نجد متعتنا، نجد قيمة الفعل الثقافي حين يلتقي الكاتب مع القارئ مع الكتاب تحت سقف واحد، حين يقرأ القارئ لكاتب يعرفه شخصيا، حين يحمل القارئ كتابا في يده وهذا الكتاب يحمل توقيع المؤلف. كل هذه الأمور مما يسعدنا، مما يجعل هذا الاحتفال عزيز على النفس، يجعلنا نحرص على أن يكون نحن الآن في النسخة الثانية منه، وقد نجح نجاحا كبيرا ولله الحمد. أشكر زملائي أعضاء مجلس الإدارة، أشكر زملائي أعضاء لجنة الإصدارات، أشكر كل من ساهم في قيام أو إقامة هذا الحفل، ونقول لهم جميعا كل عام وأنتم بخير، وإن شاء الله تكرر هذه المناسبة في نادي مكة الثقافي الأدبي مرارا وتكرارا. شكرا جزيلا.
طاهر الزهراني، قاص وروائي. أشكر نادي مكة على الاهتمام بإصدارات الكتاب وهذه النقلة الجيدة في النشر المحلي، حيث أن نادي مكة من أبرز النوادي بخصوص الإصدارات. أجاد بالتعاقد مع دار النشر بحيث أنه يشمل التوزيع رقعة كبيرة من العالم العربي. هذه بادرة ومشروع عظيم من نادي مكة، أتمنى أنه يستمر في جهود مباركة، واشكر جميع القائمين والمشرفين على الإصدارات ورئيس النادي الأدبي، وأتمنى لهم التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الدكتورة كوثر محمد القاضي، أستاذ الأدب الحديث السعودي المساعد في جامعة أم القرى. نحضر الليلة توقيع الإصدارات الخاصة بنادي مكة الثقافي الأدبي، ووقع كتابي الذي يعنون بالاتجاهات الموضوعية والفنية للقصة القصيرة في مجلة شهرزاد، وهناك أكثر من 13 إنجازا وإصدارا نوقعها الليلة. الكتاب يتحدث عن القصة القصيرة في مجلة شهرزاد، وهي مجلة مصرية كانت تصدر في أوائل القرن العشرين من 1929 ل 1943 تقريبا. سعدنا بهذا الجمع المبارك وسعدنا بتكريم النادي لنا، وأتمنى للجميع من في النادي التوفيق والسداد. شكرا لكم. بسم الله الرحمن الرحيم. نشكر النادي الأدبي بمكة المكرمة على هذه التظاهرة الثقافية الحميمة والجميلة التي فيها علاقة ثلاثية بين الكتاب والكاتب وقارئ الكتاب، وهي علاقة حضارية إذا توطدت ومدة الجسور بينها تحققت الحضارة وثقافة على شكل أكمل. مرة أخرى أجدد شكري للنادي الأدبي بمكة على هذه التظاهرة، وأشكر مجلس الإدارة وعلى رأسهم سعادة الأستاذ الدكتور حامد الربيعي مدير النادي، وسعادة الدكتورة أمل القثامي رئيسة الإصدارات على ما قدموه من جهود مباركة أدت إلى هذه التظاهرة الجميلة والحميمة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.